اخ اليوم ان شاء الله الكويكه مربوحه. ويسري فرحان اليوم، ناشط. اليوم ان شاء الله. اليوم. كوتي. الكوديم. خوتنا. والسلامة هي المهم قبل الكوديم، سبحان الله العظيم. الكرة جلدة منفوخة وفرقت بين كازاوي، اكاديري، مراكشي، والناس راه اللي عارفه هذا الشيء تبقى هي رياضه. هادشي اللي كاين. تيقولوا المهم هو المشا المشاركه. ماشي المشاكسه. لا، المشاركة. المشاركة ماشي المعاركه. مراكش والكوتيما خوت، عائلة واحده. وانا انا تحية للمكناسه. انا ما كرهتش ندخل وسط بحال الرجاء الوداد ونقول لهم خاوه خاوه، المهم هو اللي ربح، ما عندناش شي مشكل كاع في هذه الرياضه. انما الامم الاخلاق ما بقيت، فان هم ذهبت اخلاقهم ذهبوا. الرياضة الا تعمقتي فيها بتلقى القمار، بتلقى الخصام والتفرقه. اللهم احنا من الافضل الامور هو تلعب الرياضه. اي، كاين واحد. زاول انت الرياضه، فهمتي؟ كاين ماشي تفرج. شنو اللي كيدير الشغب؟ كاينه واحد الفئة ما كتهمهاش الرياضه، كتمشي غير للسرقه والاعتداء على الاخوة وصافي. كاين اللي مستغل هذه الفرصة باش يكريسي وباش يشفر وباش ينتقم، ودي الناس بحال هذه مدين اخوه. اللي بغى ينتقم يمشي لغزة تيشوي الازر. إيه، يلاه الا كنتي قوي. إلا كنتي دير نيت. قوي. علاش حقيقي نصر لي تدخل. وديما كوكا. ديما كوكب بلا شغب.